اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم بارك في الرئاسة، اللهم بارك في مصر، ابعد عنا الأشرار يا رب، وانصر الإسلام يا رب، سيء عليك النبي يا رب، يا رب سيء عليك النبي، اقبلها مني، ينصر عبد الفتاح السيسي وكل الحكومة كلها، وينصر مصر، يبعد عنها الأعداء، ويبعد عنها الأشرار يا رب، سيء عليك النبي، بحق جاي رسول الله، عشان انتخب الوطن، عشان الوطن، عشان الوطن غالي، مصر غالية، لازم نفديها برقبتي، وأنا رايح عند ربنا هفديها برقبتي، أنا فادي مصر برقبتي، مصر مصر يبعد عنها الأشرار، يبعد عنها أولاد الحرام، ينصر مصر وينصر الجيش وينصر الشرطة وينصر الدنيا كلها، عاوز كله ينزل عشان مصر، وعشان خدمة الوطن، وعشان الرئاسة، وعشان عبد الفتاح السيد الرئيس، وعلى كله يعينهم، يعين رئيسنا ويعين حكومتنا وينصرهم ويبعدهم. ده انا عندي 77 سنة، بس مصر انا متربي فيها هنا، انا ما خليتش العتبة كله، كل حتة في مصر احبها، ده انا احب لحياتي، هي ده وطني الغالي، ده وطني الغالي، ينصرها ينصرها يا رب، يا رب انصر الاسلام، ده وطني الغالي يا سيد، ده وطني الغالي يا سيد، ينصر الاسلام ويبعد عنهم الاشرار يا رب، يا رب ابعد عنهم الشر يا رب، وانصرك يا عبد الفتاح السيسي، انت واللي معاك يا سيد الرئيس، بعيط عشان مصر، عشان مصر، انا واحد من الناس عندي 77 سنه، بس غالي على مولود في مصر وفي كل حته، كل حته فيها، تحيا مصر 1000 مليون مره، تحيا مصر 1000 مليون مره، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا السيسي وحكومته، تحيا الوطن.